At the end of chapter 4, a new owner bought Black Beauty, but we don't know anything about him. Today, let's know about him in chapter 5. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Welcome my dear students. Open page 8. هنفتح مع بعض صفحة 8 والملف موجود في صندوق الوصف أسفل الفيديو. طبعا في البداية هنبدأ النهاردة نتعرف على أهم الكلمات اللي موجودة في chapter 5. Stable, my turn, handsome, in time, trust, كاف. لاحظوا معايا النطق بتاع الكلمة دي كاف، الجي اتش نطقناها بالظبط زي حرف الاف. pay, remind, extra, speed, common, sorry, wealthy, get to, shy. My new owner gave me food before he rode me for many kilometers towards London. طبعا هنا البداية دي بيوضح لنا ان المالك الجديد هو مالك عطوف، وده سؤال ممكن نتسأله، نقول how was the new owner kind to Black Beauty. فهنا ممكن نقول because he gave Black Beauty food before he rode him for many kilometers towards London. طبعا الملك الجديد احنا لسه حتى الآن مش عارفين اسمه. هيبدأ نكمل. Black Beauty بيحكي لنا it was getting dark and the lights were on in the streets when we arrived in the big city. There were streets to the left and streets to the right and I thought we would never arrive. طبعا هنا في الجزئية دي بلاك بيوتي حب يوضح لنا ان المسافة كانت طويلة جدا لدرجة ان هو it was getting dark، الجو بدأ يظلم والاضواء بدأت تضاء في الشوارع لما وصل للمدينة الكبيرة. المدينة اللي هي مدينة لندن قد ايه هي كبيرة. يعني هنا هتلاقي بيقول لنا ان كان في شوارع على اليسار وشوارع على اليمين، حتى هو فكر ان عمره ما هيوصل. Finally however my owner gave a call and a door opened in a small house. في النهاية واخيرا يعني وصل، والمالك الجديد نادى لما وصل لمنزل صغير وفي باب فتح. A woman and two children ran out. وامرأة وطفلين طبعا جريوا عليه. Is he gentle father? called the girl. الفتاة الصغيرة قالت هل هو لطيف يا أبي؟ فرد عليها Yes, he is as gentle as you are. Come and say hello, he said. لها هو فعلا لطيف زيك بالظبط، تعالي وقولي له أهلا. وممكن يكون ده دليل على إن هم بيهتموا جدا إن الحصان جنتل، إن الحصان لطيف. هنشوف المرأة هتقول إيه. Let me get him some food and water, said the woman. وطبعا بتقول لهم دعوني أحضر لي الطعام والشراب. And I was taken into a comfortable stable. وأخذ بلاك بيوتي إلى اسطبل مريح. I think I will be happy here, I thought. طبعا ده كلام بلاك بيوتي، هو بيعتقد إنه هيكون سعيد في هذا المكان. My new owners were called Jerry and Polly. الملاك الجدد اسمهم جيري وبولي. جيري ده الراجل وبولي هي الزوجة. And their children were Harry and Dolly. وعشان الأسماء ما تلخبطناش، جيري الراجل في دبل ار، الولد في برضو دبل ار هاري، الزوجة بولي فيها دبل ال، البنوتة فيها برضو دبل ال. And their children were Harry and Dolly who were aged 12 and 8. اللي كانت أعمارهم بالترتيب 12 سنة و8 سنين. 12 طبعا هاري و8 سنين البنت اللي هي دولي. They were all very happy people. كلهم كانوا جميعا ناس سعداء. مين بقى جيري؟ جيري owned a taxi carriage and another horse called the captain. طبعا جيري هو مالك لعربة التاكسي. طبعا هنا ما اقصدش عربية تاكسي زي عربيات التاكسي الموجودة حاليا، ولكن عربة تاكسي عربة بيجرها الخيول، وعنده حصان تاني اسمه كابتن. The next day Captain went with the taxi carriage in the morning. في اليوم التالي يعني النهارده كده وصل بلاك بيوتي للمنزل. اليوم اللي بعده في الصباح مين اللي طلع مع العربية او كان بيجر العربية؟ هو الحصان اللي اسمه كابتن.
Then it was my turn in the afternoon. وكان دور بلاك بيوتي بعد الظهر. خلينا قبل ما ننتقل من الجزئية دي تعالوا كده نشوف الأسماء اللي ذكرت في الجزئية دي. جيري المالك، بولي الزوجة، الأطفال هاري and دولي. طيب والفي حصان اتذكر اسمه كابتن. هل المنزل هنا اتذكر اسمه؟ لا، هو كل اللي اتقال a small house. ده كل اللي اتقال عن المكان الجديد للمالك الجديد لبلاك بيوتي اللي اسمه جيري. Jerry was a very good driver and he was very kind to me. He took me to a wide street where there were big horses and shops filled with food. طبعا جيري اخد بلاك بيوتي الى شارع واسع. طبعا هنا في الاول بلاك بيوتي بيقول ان هو بيوصف جيري ان هو كان سائق جيد جدا وان هو كان عطوف جدا معاه. طبعا اخذوا الى شارع واسع. الشارع ده كان مليان بالاحصنة الكبيرة والمحلات الكبيرة المملوءة بالطعام. There were many other taxis outside the shops waiting for passengers. The other drivers said hello to Jerry and then come to look at me. طبعا في نفس المكان كان في العديد من عربات التاكسي منتظرة الركاب، والسائقين الآخرين كانوا طبعا بيحيوا جيري بيقولوا له هلو، وكانوا بيأتوا ينظروا إلى حصانه الجديد. طبعا اللي احنا عارفين إن هو بلاك بيوتي. أحد هؤلاء بيقول له He is too handsome to pull a taxi. said one. بيقول له ده يعني الحصان بتاعك ده وسيم جدا إن هو يسوق عربة تاكسي. طبعا بدأ من رد جيري إن هو ما كانش مقتنع بالكلام ده. قال له well said جيري، وكمل كلامه جيري I will soon find out won't I. طبعا سأجد بهذا الشأن أليس كذلك؟ هشوف، حاضر، هنبقى نشوف الموضوع ده. Then the owner of taxi business came over, a tall man called Mr. Grant. He studied me as if he wanted to buy me. Then he said. طبعا جه بعد كده مالك أعمال التاكسي، أو نقدر نقول كده يعني كبير سائق التاكسي، وبدأ كان الراجل ده كان اسمه مستر جرانت. مستر جرانت الراجل ده كان راجل طويل، وبدأ يتفحص بلاك بيوتي وكأنه إن هو هيشتريه، وبدأ بعد كده يقول رأيه بقى. He is a good horse. He will do well for you Jerry. طبعا قال إنه حصان جيد وإن هو هيعمل جيد جدا معاك يا جيري. The first few days of pulling a taxi were difficult. I didn't find it easy in London. طبعا الأيام الأولى لجر التاكسي كانت صعبة، لم يجد الأمر سهل طبعا في لندن إنه يجد طريقه. السبب there was so much noise and so many people. يا ريت نركز في الكلام ده عشان في أسئلة دلوقتي هنجاوب عليها مع بعض. السبب إن كان في so much noise الكثير من الضوضاء and so many people والكثير من الناس. It was difficult to find my way between all the other carriages, but in time I began to trust Jerry and I stopped worrying. طبعا كان صعب إنه يجد طريقه بين كل هذه العربات، ولكن مع الوقت بدأ يثق في جيري وبدأ يتوقف عن القلق. At the end of the day I was given good food and fresh water. مرة تانية بنأكد على نفس الفكرة. في نهاية اليوم بلاك بيوتي كان بيعطى طعام جيد وشراب ومياه عذبة. هاري always helped to look after me and worked as hard as a much older boy. طبعا هاري الولد اللي كان بيبلغ من عمر فاكرين كام سنة؟ he was 12 جدعان. طبعا هاري كان بيساعد في العناية ببلاك بيوتي، وكان بيعمل وكأنه أكبر سنا من هذا السن، يعني إن هو بيشتغل لا مش شغل ولد عنده 12 سنة. And Polly and Dolly they came to see me often. طبعا كان بيأتوا وينظروا إليه غالبا. Jerry was the best owner I have had. طبعا ده رأي بلاك بيوتي، بيقول إن جيري هو أفضل مالك كان عنده أو لديه. Jerry was always kind to me, but he wasn't always happy with his passengers. طبعا هنا بالرغم من ان كان جيري كان دايما عطوف جدا مع بلاك بيوتي، لكن ما كانش دايما سعيد مع ركابه. One day, two young men came out of a hotel and called him over. شابين ذات يوم خرجا من فندق ونادوا عليه. Hey, taxi driver, we are late for our train. Go as quickly as you can so we can catch the 1 o'clock train
We will give you an extra pound said one of them. طبعا بندعو عليه يا سائق التاكسي، نحن متأخرين على قطارنا، اذهب بسرعة قدر ما تستطيع لكي نلحق. طبعا كلمة كاتش جاية بمعنى يلحق به قطر الساعة الواحدة، وسوف نعطيك جنيه إضافي. طبعا ده اللي قاله واحد من هذين الشابين. I will take you but only at our usual speed. سجري مفيش مشكلة، عادي هوصلكم ولكن بالسرعة المعتادة. Another taxi driver heard him and called out, I will go fast for you. He want to go fast because he loves his horse. طبعا سائق تاني سمع هذا الكلام ونادى عليهم، سأذهب مسرعا لأجلكم، هو لن يذهب بسرعة لأنه يحب حصانه. The men laughed and jumped into the other taxi. طبعا ضحك هذين الشابين وقفزا في التاكسي الآخر. طبعا هنا جيري هيعقب على الكلام ده هو ويقول رأيه بقى I must always think about my horse. طبعا أكيد يجب إن أنا أهتم وإن أنا أفكر بالحصان بتاعي. said جيري A pound won't help if it make my horse too tired to take other passengers for the rest of the day. الجنيه مش هيساعد لو الحصان بتاعي كان متعب جدا أو متعب للغاية إن أنا آخذ بقية الركاب باقي اليوم. يعني عايز يقول لنا إن حتى لو بنحسبها ماديا إن الحصان لو تعب ما هو مش قادر يشتغل باقي اليوم، فأكيد الجنيه مش هيفيده في الأمر ده. Jerry was a very good driver and with a light pull of the reins he drove me carefully among the carriages, horses, people and taxis that filled the streets, some going one way, some the other. طبعا هنا عايز يوضح لنا قد ايه كان جيري كان سائق جيد جدا، وكان حتى بيجر او بيشد اللجام، كان بيشد بشدة خفيفة جدا يقدر ان هو يتحكم في بلاك بيوتي بين كل العربيات والحصنة والناس والتاكسيات اللي كانت بتملأ الشوارع، اللي كان بعض من هذه الشوارع بيذهب في الاتجاه وطبعا التاني كان في الاتجاه الآخر. I always felt safe because I trusted Jerry. كنت دائما أشعر بالأمان لأنني كنت بثق في جيري. Holidays were not common for taxi drivers. الأجازات ما كانتش أمر شائع بالنسبة لسائق التاكسي. Many of the taxi drivers didn't own their horses. طبعا معظم سائقي التاكسي لم يكن يمتلكوا أحصنتهم الخاصة. But hired them each day. لكن طبعا كانوا بيستأجروهم كل يوم. That meant they had to work very long hours without rest to get enough money. Some of them were not like Jerry and always had to work for 7 days a week. I felt sorry for both the horses and their drivers. طبعا معنى ان هم بيستأجروا الحصنة ده كان معناه ان هم بيشتغلوا ساعات طويلة عشان يحصلوا على المال الكافي. طب وده ايه الفكرة؟ الفكرة ان هم لازم يحصل في نهاية اليوم على المال عشان يسدد الإيجار بتاع الحصان، وفي نفس الوقت هو محتاج فلوس لأولاده. طبعا بعض منهم ما كانش أبدا زي جيري في عطفه واهتمامه بالحصنة، وكان الناس دي بتشتغل 7 أيام، وده معناه إن جيري ما كانش بيشتغل طوال أيام الأسبوع. حتى بلاك بيوتي بيقول لنا إن هو كان بيشعر بالأسى على كلا الحصنة وكمان السائقين. دلوقتي هننتقل إلى بعض الأسئلة هنشوف كده مع بعض قبل ما نبدأ في الجزء الثاني من chapter 5. الأسئلة اللي هنشوفها دلوقتي مع بعض هي بالأسئلة مترجمة ومجابة في الملف اللي موجود في صندوق الوصف أسفل الفيديو. بس عايزين دلوقتي مع بعض مجرد إن أنت تقرأ السؤال وتوقف الفيديو تفكر في الإجابة وبعد كده تعرض الإجابة، ولو عندكم أي أسئلة أو تعليقات ممكن تسيبها في تعليق ونجاوب عليها مع بعض، أو ممكن نعمل بعد كده جزء تاني لو حبيتوا وده كان طلبكم، يعني ممكن نعمل ده في جزء فيديو تاني خاص بالواجب وبمناقشة الأسئلة اللي أنتوا هتطرحوها في التعليقات أسفل الفيديو. نبدأ كده بالسؤال الأول. كده نبدأ نرجع للجزء الثاني من chapter 5. One day
A carriage arrived outside a park where we were waiting to take a family home. عربية وصلت خارج حديقة أو منتزه حيث كنا ننتظر أسرة لنأخذهم إلى المنزل. The horse that pulled the carriage looked very thin and very old. الحصانة اللي كانت بتجر هذه العربة كانت نحيفة جدا وعجوزة جدا. طيب واحنا ليه قلنا الحصانة؟ عشان هيقول دلوقتي she had sad eyes. كانت لديها أعين حزينة which looked at me carefully. وبدأت تنظر لبلاك بيوتي بحرص أو بعناية. بلاك بيوتي she said quietly. طبعا قالت بلاك بيوتي وقالت الكلام ده بهدوء. and then coughed. it was ginger. وكانت بتسعل. طبعا دي كانت جينجر. جينجر looked so very different. طبعا جينجر بدت مختلفة جدا. she told me about her life since we lived at Earlshire Park. طبعا بدأت تحكي له عن حياتها منذ أن عاش في Earlshire Park. At first a wealthy man bought her but she was not able to run very fast after her fall. طبعا في البداية اشتراها رجل ثري ولكن هي ما كانتش قادرة على الجري بسرعة بعد الوقعة اللي وقعتها مع بلاك بيوتي طبعا. and she was soon sold again. وبعد وقت قصير بيعت مرة أخرى. she had many few owners each one paying little less money for her. طبعا بدأ يبقى عندها العديد من الملاك وكل واحد كان بيدفع مال أقل مقابلها طبعا من اللي قبله. then I was bought by a man who has many horses and hired them to men who need them for taxi carriages. طبعا بيعت لرجل عنده العديد من الأحصنة وبيأجرهم إلى رجال الذين يعملون بهم طبعا لأعمال التاكسي أو لعربات التاكسي. she continued. استمرت في كلامها but I am not strong enough for this work. وطبعا ولكن أنا لست بالقوة الكافية لهذا العمل. ده كلام طبعا جينجر. the men hit me hard when they want me to go faster. طبعا الرجال كانوا بيضربوها بشدة عندما كانوا يريدون أن تذهب أسرع. I work every day without any break. طبعا بتشتغل كل يوم بدون أي راحة. You usually kick people who aren't good to you. I reminded her. طبعا هنا بيفكرها. بلاك بيوتي بيقول لها انت دايما كنت بترفصي الناس اللي ما كانوش جيدين معاكي. ردها I am not strong enough to do that now. لست قوية بالدرجة الكافية أن أفعل ذلك الآن. She said men are always stronger than me. الرجال دائما هم أقوى منها. If they can get me to work longer hours for more money they will. حتى بتكمل بتقول له لو الرجال دول استطاعوا ان هي تعمل حتى كمان ساعات اكتر من كده مقابل المال سيفعلون. I know life is difficult for them too. الغريب هنا ان جينجر هي تبدأ تدي العذر للناس دي. بتقول انا عارفة ان الحياة صعبة عليهم ايضا. They always think about their families before they worry about their horses. بتقول ان هم اكيد بيفكروا عن their families عائلتهم قبل ان يقلقوا بشأن الخيول. At that moment في هذه اللحظة a man came up to her and began to drive her away. طبعا هنا جاء راجل طبعا واضح ان هو السائق او المالك الحالي لجينجر وقادها بعيدا. Goodbye black beauty she said. بتودع بلاك بيوتي وهتختم كلامها You have always been my best friend. كنت دائما افضل صديق لي او صديقي المفضل. بلاك بيوتي بيقول لنا بقى I never saw poor Ginger again. لم أرى قط جينجر المسكينة مرة أخرى. I worked hard for Jerry all year. عملت بجد مع جيري طوال العام. It was not easy work but I enjoyed helping people. لم يكن العمل سهل ولكني استمتعت بمساعدة الناس. One day we saw a poor woman in the street. She was carrying her small son. طبعا ذات يوم رأينا امرأة مسكينة في الشارع كانت تحمل ابنها الصغير. بتقول طبعا بتسأل هنا Please sir, how do I get to the hospital? My son is ill and I don't know London. طبعا بتطلب من جيري بتقول له كيف أصل إلى المستشفى لأن ابنها طبعا مريض ولا تعرف لندن جيدا. رد عليها It's 5 kilometers said Jerry. You cannot carry your son that far. I will take you. You don't have to pay me. لها دي المسافة 5 كيلومترات.
لا تستطيعين حمل ابنك كل هذه المسافة، سوف أخذك. وكمان عرض عليها إن هي ليست في حاجة لدفع المال أو إن هي تدفع مقابل هذه التوصيل. The woman was very pleased, but before she could get into the taxi, two men jumped up in front of her. المرأة كانت مسرورة جدا، ولكن قبل أن تستطيع أن تركب التاكسي رجلين قفزا أمامها طبعا وركبوا التاكسي. Take us to Regiment Street called one of them. واحد منهم قال له خدنا إلى شارع ريجيم. طيب جيري رد قال له This woman is taking the taxi. المرأة دي المفروض إن هي خلاص خدت التاكسي. هنسمع هنا بقى مبرراتهم إن هم أهم أو هم ليه محتاجين ياخدوا التاكسي. أول حاجة Our business is important. عملنا أهم. We were first in the taxi. كنا في التاكسي الأول. She can wait. هي تستطيع الانتظار. طيب إيه رد جيري؟ جيري looked at the men and then said You can stay in the taxi as long as you want. I can wait while you rest yourselves. طبعا بص لهم وقال لهم تقدروا تبقوا في العربية زي ما انتوا عايزين لحد ما تريحوا نفسكم، لحد ما تستريحوا. Then he turned to the poor woman and said Don't worry, they will soon be gone. طبعا وبدأ يطمئن المرأة وقال لها ما تقلقيش، هم هيمشوا قريبا. Jerry was right. جيري كان محق. So the men angrily got out of the taxi and walked off down the road. نزلوا من التاكسي ومشيوا على الطريق. Jerry then helped the woman into the taxi. ساعد المرأة للركوب للتاكسي. We left the woman and her son at the hospital. طبعا تركوا المرأة خلاص بعد ما وصلوها للمستشفى. And as we were leaving, وبينما بقى هم خلاص مغادرين, a wealthy looking woman called us over. امرأة يبدو عليها الثراء نادت عليهم. جيري باركر, is it you? هل أنت هذا يا جيري باركر؟ I'm pleased to find you here because it's difficult to find a taxi in this part of London. طبعا مسرورة جدا إن أنا أجدك، لأنه من الصعب إن أنا أجد تاكسي في هذا الجزء من لندن. دلوقتي هنبدأ ننتقل إلى الجزء الثاني من الأسئلة. الجزء الثاني من الأسئلة وهنعمل زي ما عملنا بالظبط في الجزء الأول. حضرتك هتوقف السؤال وهتجاوب عليه في دماغك أو في ورق زي ما أنت عايز، وبعد كده هتبدأ إن أنت تقارن الإجابة بتاعتك بالإجابة اللي موجودة في الفيديو. هنستعرض سريعا كده الأسئلة. طبعا في النهاية ما تنساش تحمل الملف اللي موجود في صندوق الوصف أسفل الفيديو اللي موجود فيه جميع الأسئلة، وكمان هتلاقي فيه الواجب، ويا ريت الواجب بتاعنا نحله، ولو حبيتوا هنناقشه مع بعض في فيديو منفصل لو طلبتوا ده في التعليقات. الواجب بتاعنا صفحة 13 و14. يعني يا ريت مستني تعليقاتكم واقتراحاتكم ولايكاتكم ومشاركاتكم وكمان اشتراكاتكم في القناة. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كان معكم مستر محمد أحمد عبد رب النبي. هذا وما كان من توفيق فمن الله، وما كان من خطأ أو دلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، والله ورسوله منه وراء. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.